أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع. ما تنسوش دعموا واشتركوا في القناة الجديدة كندا والعالم، فيها مواضيع غادي تفاجئكم. لا أبالغ، شوفوها واعطوني الرأي ديالكم. الرابط راه كاين في صندوق لا ديسكريبسيون. هذا موضوع مهم جدا وخبر مهم خرج في مارس 2021. اش كنقول لكم؟ الله يخليكم، فعلوا داك الجرس ديال القناه، اكتيفي لا كلوش باش توصلوا من جديد وتكونوا من الاوائل، باش تكون عندك فرصه اكبر. لان هذا الموضوع ديال اليوم هو لائحه ديال المشغلون، اون ليست مشغلون كنديين، شركات بواحد المقاطعه تكلمت عليها وشاركات في ديستيناسيون كندا باكبر عدد ديال المشغلون. رجعوا الحلقات ديالي ديال ديستيناسيون كندا، راني تكلمت عليها لان محتاجه اليد عامله، ودارت تسهيلات لقبول عمال وحرفيين. وكيأكد الكلام ديالي دائما ملي كنقول لكم راه كندا ما بقاتش باغا صحاب الستيلو، صحاب القلم شويه، وي، كالاطباء والممرضات وداك الشيء، سيرتو الاطباء والاخصائيين، الناس اللي في اللابوغاتوار، وي، شي ميادين سيبلي باغا الناس حرفيين الصناع كيشتغلوا بيد ايديهم في الميادين اللي كتعرف النقص، وتدخل الميدان تشغيل اسرع ما يمكن. هذه المقاطعه من اجمل المقاطعات بدون مبالغه. عندهم بحر، حنا ما عندناش هنا في كيبيك، ومقاطعه الناس كتعرف الطيبوبه ديالها مقارنه مع كيبيك وغيرها، الا وهي نوفو سكوتيا. خرجت اليوم وزاره الهجره ديالهم، حطات ان ليست فيها المشغلون، الشركات اللي تقدروا خصكم تمشيو لو سيت. غنشرح لكم الطريقه باش ابليكيو على المهن، لان هاد الشركات عندهم اون اوتوريزاسيون لا ديزيني بار لو غوفرنمون دي نوفو سكوتيا، يعني مرخص لهم باستقطاب وتشغيل عمال لانهم محتاجين. وغتلاحظوا واحد القضيه معايا، انا كنعرف، ربما انتم خارج كندا ولا الناس في وسط كندا يعرفوا هاد الشيء، اغلبيه ديال 80% ديال هاد الشركات اعمال كتخص. تكلمت على تيم هورتنز. تيم هورتنز بحال ماكدونالد، منهم حتى ماكدونالد، يعني كيبيعوا القهوه سيتو سيرفيس. سابواي الناس كيعرفوه في كندا، ديال لي ساندويتش. بيتزا كتعرفوا شنو هي بيتزا. ريستورانوات، مصانع ديال التغذيه، شركات التنظيف، شركات ديال هادشي الحديد، رعايه الاطفال. جميع المهن ما كيطلبوش اسيرونس، ما كيطلبوش ابناك. تشوفوا اين ليست، شوفوها ونعطيكم الطريقه باش تقدموا عليها. ندخلوا الموضوع وخصكم تعملوه في اسرع ما يمكن، لان هذه لو بروميي اريفي بروميي سيرفي. ندخلوا الموضوع اللي يخليكم. كتشوفوا هنا في immigration Nouvelle-Écosse، تكلمت عليها بروغرام دو بيلوت ديميغراسيون كندا اتلانتيك. هذا موضوع تكلمنا عليه في حلقه سابقه. حاجه غادي ناكد عليها هنا بالنسبه للناس اللي كيعملوا سائقي الشاحنات في هذه المقاطعه حتى الساعه موقفه، هادو ما يقدروش يدخلوا. كنت تكلمت عليها ومشاو جابوا ناس من رومانيا، جنوب افريقيا، فرنسا، بلجيكا، دخلوا اعداد كبيره ديال هاد سائقي الشاحنات الكبيره، دخلوهم في 2017 18 19 كبير. دابا وقفوهم. بون، ما كاينش بالنسبه لسائق الشاحنات، نكون معكم صريح، ما تقدروش تقدموا في هذه المقاطعه بوغ لانستون لحد الساعه. غنخلي لكم هذا علاش، غتقول لي علاش، لانه فيه طريقه باش كتقلب على المعلومه وتقدم الا بغيتي. اونبوشي ان ترافايور ايترونجي، ها هي غادي تشوفوها شنو هو هذا البروغرام. ها هي Nouvelle-Écosse. 90% des entreprises locales sont des petites entreprises comptant moins de 20 employés. Ainsi, dans cette province, les petites, autant que les grandes entreprises sont durement touchées par la pénurie de main-d'œuvre qui continue de simplifier. Bon, l'embauche de travailleurs étrangers temporaires peut permettre à un employeur de satisfaire ses besoins immédiats en main d'œuvre. ما بعيد عليا الاورديناتور. بون، هذا الموضوع هذا غنخليه لكم تشوفوه دائما. غنبغيكم تركزوا معايا علاش خصكم تقراو هذا الشيء لو ام تي باش تفهموا، حيت كاين الناس اللي كيلتحقوا بالقناه ناس جداد. مرحبا بكم، ما تنساوش تشاركوا ودعموا القناه وفعلوا داك الجرس. يو ام تي هادشي كله غادي تشوفوه راسكم. المهم عندي، شوفوا معايا مزيان، ان ليست
employeur يعني مشغل désigné du programme pilote d'immigration au Canada Atlantique. Voici une liste des employeurs désignés en Nouvelle-Écosse dans le cadre du programme pilote d'immigration au Canada Atlantique. Cette liste n'indique pas que ces employeurs ont actuellement des postes à pourvoir. Oui, les employés désignés sont tenus de publier les postes à pourvoir. شنو المعنى؟ ils sont autorisés عندهم ترخيص باش تتبعوا المهاجرون. هاد لا ليست يعني خصك تمشي لو سيت انترنت ديالهم باش نشرحها لك ساهله. غطابي كل شركه كتهمك في جوجل وغتدخل السيت دانترنت ديالهم وغتابليكي ليهم مباشره. علاش؟ عندهم دي بوست à pourvoir chez les employeurs désignés peuvent être consultés dans le site web de recherche emploi au Canada et en Nouvelle-Écosse par exemple. عطاو exemple Nova Scotia حتى هو مهم. سيروا ليه novoscotia.ca job search en anglais seulement. سيروا له ما خسرتوا والو. والطريقه الثانيه هاي nous vous encourageons à présenter une demande de réponse à l'une des offres des emplois d'emploi publiés. Ok, il y a des emplois. Un emploi publié. خصكم راه كاينين des emplois publiés في هاد الشركات كلهم. هذا راه اوتيل ماريوت يعني كتعرفوه. تكنولوجي شنو هاد ما كنعرفوش. المهم غادي تشوفوه تيم هورتنز تكلمت عليها بزاف وعطيتكم درت على حلقه هي. وكيجيبوا الناس هذه راه ديال القهوه يعني بحال ماكدونالد. كاينين بيتزا سابواي ديال لي ساندويتش بحال بيتزا. ديري كوين ديال لي كيفاش نقولوا ليها هذوك لي كريم كلاسي. سي سا كيبيعوا لي كريم كلاسي سي تو. ماشي شي حاجه بون. هادو يعني اعمال يدويه حرفيه صناعيه. كاين شركات كاين كلهم هاهم اتلانتيك. غتقول لي كيفاش غادي نديروا اكثرها هما دي زوتيل. بيتزا تاون شوفوا بيتزا سابواي ستيل. كاين شي واحد ما كنعرفهمش حتى دي نوفو سكوتيا ماشي المقاطعه ديالي ولكن الشركات الكبار معروفين هما هادو. هادو كلهم ترانسبورتيشن لوجيستيك. كلهم شوفوا شحال فيها اللائحه ديال امتى تبيبليات 1 مارس 2021 صافي. ماشي شي حاجه قديمه. راه كنعطيكم معلومه مؤكده والجديده يلا خرجات ولكن يلا تبيبليات. هما عملوها لو 1 مارس. كلهم ها هم الشركات المرخص لها التي تبحث عن عمال بهذه الطريقه. كيفاش غادي تمشيو ليها؟ كاين نوفو سكوتيا سيرش امبلوا. اما طابيو في جوجل اما غادي تاخذوا الشركه بحال تيم هورتنز ولا هادي ACE ماشين ليميتد. غادي طابيوه في جوجل تدخلوا للسيت الانترنت ديالهم. يكون عندك السي في ديالك موجود لا لاتر بريزونطاسيون موجود اون فرونسي اون انجلي ادابتي على فاسون كنديان ما تسواش وتابليكيو لهم دائما مباشره. ما تاخروش لان هادو راه باغيين عمال. راه هادشي كنتكلم معكم من ايميغراسيون كندا. شوفوا لا ليست شحال فيها راه طويله جدا. ها هي انا ما غاديش سالي هادي. شوف كلها غادي نخليها لكم سي سور. وسور كل واحد غادي يلقى انت راه فيها شحال من باج. كلها غادي يلقى المهنه ديالو وما كساليش لي هاد لا ليست سينو غادي 36 باج 36 صفحه ديال الشركات. هادي في ايميغراسيون حطاتها ايميغراسيون نوفو سكوتيا ماشي حطها شي حد اخر باش نتفاهموا. الله يخليكم. غتقول لي كيفاش غادي نعطيكم بالدليل. انا في لا ليست انا في ايميغراسيون نوفو سكوتيا. ها هي ايميغراسيون نوفيل-إيكوس. غادي تصيفطوا شوفوا معايا مزيان. هنا غيد دو دوموند فورميلاشي كيهم لومبلويور ليست دي زومبلويور ديزيني. هاي صافي كتكليكيو عليها وانا نخليها لكم. فين غديني هاي باش ابليكيو على عقد عمل لان هادو تبحث عن عمال. قلتها لكم نوفو سكوتيا راه محتاجه لعدد كبير جدا والشركات بالثقل ديالها في ديستيناسيون كندا. واكيد راه الناس اللي يتوصلوا بعقود عمل من ديستيناسيون كندا اللي متابعين هاد القناه باب كندا راه منهم بزاف وكثيرين خرجوا في مانيتوبا نوفو سكوتيا البرتا وشويه في كيبيك. كثير سيرتو هاد المقاطعات هادو يعني هذه فرصكم مجانا بدون واسط منك ليهم مباشره. غادي تدخل اما لو سيت ها هو خو قراوه مزيان novoscotia.ca جوب. اما غادي تاخذ كل شركه كتهمك انت طابيها في جوجل دخل لو سيت ويب ديالهم ويب سايت وابليكي مباشره.
كنتمنى لكم حظ سعيد. فعلوا الجرس ودعموا القناة، ودائما معكم بالجديد حتى تبلغوا المراد ديالكم إن شاء الله. إلى اللقاء.